رجعنا لكم توا مع بعضنا في ال jeu. Bien sûr نحب نذكركم اللي حاب يجي بحذانا كيما رزوقة ومنسة، بعد كان يبعث message على ال page Facebook روز tout gagnant ويجي بحذانا. مرحبا بكم الناس الكل، واللي يحب bien sûr زادا يبعث لنا فيديو نعديوها معانا، ما تنساوش. توا باش نلعبوا الهوكي، واللي يحب على les jeux اللي قاعدين، les jouets اللي قاعدين تشوفوا فيهم الكل عندنا في l'émission، نجموا تلقاو في روسو tout gagnant، magasin تاع البومها البلال ولا الياسمين والعروس. تو باش نلعبوا الهوكي، ice hockey. عرفتوا كيفاش تلعب؟ OK. كيما الكوره، كيما ال foot. انا باش نحط هذايا وانت يلزمك ما تخليهش تدخل هوني، وانت يلزمك ما تخليهش تدخل هوني. اي نلعبوا مرتين، شكون ليا؟ هاي هاي امشي. يعرفوا يلعبوا يظني باش نباتوا هنايا نلعبوا في الهوكي. Oui صحيح، انا شجعت من الزوز الحقيقه نتاع ربي. 1-0. توا نحطو donc واحد هكا، c'est bon، هي واحد هكا، voilà 1-0. يا منصة يا منصة يا منصة شيخ. هاي نعاودو زعما. Oui دخلت مرة أخرى ولا تحت؟ لا تحت ما تتحسبش يا رزوقة. نعاود، نحب قلبك كبير. هاي نعاود. هاي يمشي. دخلت تسمع. لا بصبعك ما عادش تمسح يا لا لا. باهي تسمع دخلت، تعادل 1-1 1-1. ميسالش 1-1. خرجت. يا عليلي دق عليها، هاي دق عليها نحبك. روحي يا ليلى، مش هي الرابحة وانتي دق عليها زاده. الزوز تاع من الخير. C'est bon c'est bon c'est bon باش نحيها انا، sinon الاولاد وعد رزوقها ونفسها. بعديك تو كي نكملوا مع اصحابنا توا نعاودوا نلعبوا. باهي عجبتكم اللعبة؟ هيا باهي محلاه، ان شاء الله عجبتكم انتوما زاده اللعبة اللي نتاع اليوم.